ايه، اصبحت واصبح الملك لله. خليني اشوف الثلاجة ايش بيها ما بيها. انا بدي اسوي ريوق لحيدر ولي. شنو الثلاجة؟ كل شي ما بيها. حيدر، حيدر، حيدر! ها بابا. هاك، جيب لنا كيلو بوتيتا. كل شي ماكو بالثلاجة. يلا روح جيب لنا كيلو مال بوتيتا، يلا بسرعة. ما أدري. ابني يتنمرون علي وتجيهم. جيب لنا روح. بسم الله الرحمن الرحيم. توجهنا وتوجه الملك لله. نطلع نشوف شكو ماكو بالمنطقة. هاي شنو؟ هذول الجوارين الجدد، الفقرة، السود باعهم. خايف ما تسبح، اسبح الوسخ لا ليش توجه. تغلط؟ ليش تغلط؟ هاي غلط الله، ليش تغلط؟ ونعم بالله، بس اسبح اسبح الوسخ، اسبح اسبح، روح ليك الليفة، روح روح، حتى ما يمكن ما مخلي على وجهك، روح. والله حرام عليك. روح هسه، اقدر هسه تدري شنو، اقدر اكيد لك وجه الفصل مالك على الغندرة. خوش ولا لا؟ لا. يلا شو اللي، يلا. لا. يلا شو اللي. والله بعد حتى ما اجيب بوتيتا، خلينا نروح لابوي نشوف نحن. ها ابو حيدر، وين كنت حيدر؟ ها حيدر. بابا، بابا. ها بابا. ما يصير السجارة من كذا جاء المنطقة ولا المنطقة كلهم يعيبون علي، انت حر. لا بابا، هي هاي خلقة الله، يعني شو تسوي؟ انت صح اسود، قصدي ايه، هو كلها على كلمين، هاي خلقة الله وحسبي الله ونعم الوكيل. وين الفلوس؟ جيب بابا جيب، انا اروح اجيب وانا اشوف لحال وين ذولي بيت جيراننا، بيت ابو عبد الله. جيب نجيب الفلوس هسه. ظل هنا، هسه جاي، ظل هنا. مسدس حاطه هنا، اجيبه. خل اروح اشوفهم، يعني ها ماكو هيجي. ابو عبد الله، ابو عبد الله، انزل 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 ابو عبد الله. شو تريد؟ انزل ابو عبد الله، انزل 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 ابو عبد الله، يعني هسه انا بعد جسمي كله قوي. اسمع، انت يعني هسه تتنمر على ابني، شنو انت احسن من عندي؟ يعني غير خلقة الله، ايش بيك انت؟ ما تقولي ايش بيك؟ بس هو ما يسبح. هسه انت شوي نظيف، بس هو وسخ ما يسبح. لا هو ها هو, سبحة ترى هو ما يبلاش. هو طالع. لما اجيب لك ليفه، راح اجيب لك ليفه على حسابي. لا، نبطلت قدامي، انا اتحاسب وياك بالقانون، انا وياك والمحاكم. اذا ما اروح اشتكي عليك، هذا يسموه حتى اسكت. حط فصلك على الغندرة انت وابنك. كل خير لك، لا اطشر راسك والله. لا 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 لا، اذا ما اروح انت والمحاكم والله اعطي فصلك على القندره. مطي، خل ابوك هاي السيارة ابويا. اعطي فصلك على القندره، لا ترمي لك. يلا يلا. على البيت. يلا. من حضر على كل خير، احضر عوامك انت مطي. ترى هاي مو حالة، لازم اشتكي علي. يعني نظل عايشين، انا لو عندي فلوس شرت من المنطقة، بس شو اسوي؟ الو، السلام عليكم، السلام عليكم. تقدر تصعد؟ وعليكم السلام. يا شرطة، شرطة محمد، عقيد احمد، عاد احكي لك، بس تعال هنا. عقيد احمد، هاي مو سالفة. عاد احكي. يعني ترضاها؟ شو نسوي؟ ابن هذا جيراننا، هذا هناك بيت ابو عبد الله. ها ابني كل ما طلع وراح تنمر علي، كل ما صار شيء تنمر علي، وهسه قام يغلط علي ويقول لي حضر عمامك. انا ايش قلت له؟ انا فكرت، لعبتها بعقلي، ايش قلت له؟ قلت له انا وياك، قلت له انا، اسمع، قلت له انا وياك المحاكم. هو ايش قال لي؟ قال لي حضر عمامك، اذا انت زلمه لا اخليكم ببيوتكم. يعني شنو التخطيط؟ شنو بالجار؟ شنو بالجار؟ هذا سلاح. والله اليوم الليل. هذا سلاح. اليوم الليل. اسمع، خل ادليك على بيتهم، خل ادليك على بيت ابو عبد الله واتخذ اجرابي. مشينا. يلا مشي، حاضرين حاضرين. راح اعطيك المقر مالتي. وين وين؟ هسه ودي عندكم. راح ادليك. عندكم. ايه ادلي، راح ادليك على بيتي، وانت بعد هذاك الاخذ بالسياره قبل. راح اعبر من عنده. هذا صاعد بالسيارة، هذا صاعد بالسيارة. دكم. شوف، كان في سلاح. يلا ابو حيدر، يلا ابو حيدر، خلينا ندقهم. دق بيتهم، دق بيتهم، دق بيتهم ابو حيدر، دق بيتهم، دق بيتهم. لا خنيف، ادقك وندقك، لك تتنمر على ابني. اطلع اطلع، لك اطلع اطلع خنيف، اطلع. طبلة طبلة ابو حيدر، طبلة ابو حيدر. شوف خنيف، اطلع اطلع. بعد دمي دمي دمي، ما شردت خنيف. ابو سعود، مو لا اطلع، اشتغل. اطلع اطلع. كسرية الا طلعها بروسكم. اطلع، لا تقول اطلع. لكن تعال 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 تعال، الشرطة عيني، الشرطة عقد. راح اطفلي. شرد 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 شرد. خلصت الأخيرة، خلصت الطلب. شرد شرد شرد. عقيد حيدر، اتخذ اجراء وياه، لازم نلحق. يلا عقيد حيدر، يلا صعدنا في السيارة.